ها؟ سعيد سعيد. سعيد. والعيد قرب. صار عيد سعيد. مرحبا. مرحبا. شو اسمك؟ نور. يا صف؟ خامس علمي. زين ليش صفنتي وقلتي خامس؟ ما ادري نسيت، عبالي رابع. لا بتعرفيها خمسة رابع. مستحيل من المايك. شو اسمك؟ موسى. موسى يا صف؟ رابع. عافية. قية صف خامس. مرحبا. اهلا وسهلا. رمضان كريم. كل عام وانتم بخير، رمضان اكرم. مرحبا. الو مرحبا. رمضان كريم. عساكم بخير. الله يسلمك. هلو. هلو. شو اسمك؟ ريماس. ريماس. تمام، ركزوا وياي زين حتى تفوزون ويانا، تمام؟ السؤال الاول. الولايات المتحدة الأمريكية دولة مميزة وفريدة، فما هو شعارها؟ شعارها 52 نجمة والخطوط مالتها. عليكم السلام. 52 نجمة؟ هذا صار في الدولار. صار 75. لا ما في شيء. خليني ارجع لكم اول شيء. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ زين الحمد. شو اسمك؟ دعاء. دعاء وانتي؟ فاطمة. فاطمة تعالي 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 تخافين. تعالي. تمام، راح نبدي ونعيد من جديد، ركزوا وياي. اللي يعرف الجواب يقول لي اعرفه، تمام؟ ركزوا، الفقرة اسمها ركز وجاوب، ركزوا زين. الولايات المتحدة الأمريكية دولة مميزة وفريدة، فما هو شعارها؟ رسم الحرية. شنو هو؟ رسم الحرية. رسم الحرية. اي. آخر دقيقة. نصف الحرية؟ هذا مو عندنا علاوي؟ لا مو عندنا، عندهم. هاي شو عندهم؟ لك شو حسوي؟ الإنسانية. الإنسانية. بعد اي حلو. حرية. الحرية، الشعار مالتهم الحرية؟ اي. اها. هي الحرية. الحرية. والإنسانية. والإنسانية والهدايا موجودة، قلت لكم ركزوا زين، أجهزة كهربائية عندنا حلوة ومركز تجميل وسافو. ها. ما أعرف. ها. ما أعرف. مالتهم؟ النسر مالتهم، الشعار هو النسر.